الآن في مدينة القم وفي أربعينية الإمام الحسين عليه السلام. اليوم هو الاثنين المصادق 27/9/2021. الساعة الآن متأخرة طبعا، لكن حركة القم حركة مزدحمة. تعال هذا ساهون؟ هو ساهون محشي من السماء. محشب من السماء. هاي القطعة ايش قد الوحدة؟ واحدة 30 ديوان. واحدة 30 ديوان. ان شاء الله اني بنرجع راح اذكر لكم بالدولار ايش قد وبالعراقي ايش قد. هذا ساهون طبعا، هذا اكيد هو لانه تشتهر مدينة قم بالساهون، وكان بودنا انه نصور لكم من معمل صناعة الساهون، لكن ما استطعنا. ان شاء الله بالزيارة القادمة ان شاء الله راح نصور لكم تصوير كامل شلون يتم صناعة الساهون الايراني. هذا من السماء بالفستق الحلبي. لا